واخيرا عندنا فيلم فيه شي حاجه كطيح من الفضاء الخارجي وما كطيحش في ميريكان. ان لم تنشرها اعلم انا هوليوود منعتك. The revolution will be live. فيلم بلاك بانثر هو أحد أفلام عالم مارفل السينمائي، والذي يعد تمهيد للفيلم القادم اللي هو افنجرز انفينيتي وور. أحداث الفيلم كتنطلق مع استعداد تيتشالا لتولي زمام الحكم خلافة الوالد ديالو اللي توفى. تيتشالا اللي كيستعد على التربع على عرش مملكة واكاندا، المملكة السرية والمتطورة تكنولوجيا، بعد استغلالها للفايبرينيوم اللي وقع عليها من الفضاء الخارجي. هذا الاستغلال جا عنده تطور تكنولوجي كبير، ولكن مع ذلك فالمملكه كتحاول تخفي هذا التطور في غطاء من البدائيه والتخلف. مع ان فيلم بلاك بانثر في الاطار العام ما كيخرجش على القالب المعتاد لافلام الابطال الخارقين، لكن كانت عنده تقييمات عاليه من النقاد واشاده كبيره به، ايضا سيطره في شباك التذاكر. المخرج الشاب راين كوبلر واللي خرج لنا قبل هذا الشيء الرائعه ديال كريد هو اللي خرج هذا الفيلم، وايضا بالمناسبه ساهم في كتابه السيناريو. ومع ان فصول الفيلم قليله نوعا ما، الا ان راين كوبلر استطاع انه يستغلها باش يقدم لنا فيلم ذو عناصر محكمه ومعقوله الى حد ما، باش تكون النتيجه النهائيه فيلم ممتاز ورائع في بناء للحبكه والاحداث في اطار جدي وبعيد عن الهزل، باستثناء بعض المواقف الكوميديه البسيطه اللي كانت خفيفه الظل وما كانش هزليه بشكل كبير او كطيح فخ السخافه. ايضا الشخصيه تم تقديمها بشكل جيد وكل شخصيه خدت حقها، وهنا غادي نركز بالاخص على شخصيه شرير اللي تم تقديمها بشكل مختلف تماما، شكل رائع، بحيث انه كيدعم تماسك الاحداث في اطارها العام واللي هي مملكه واكاندا. ايضا الفيلم نجح في انه يصور لنا ويستعرض لنا هذا العالم ديال مملكه واكاندا بشكل جميل، سواء على المستوى الاجتماعي او الاقتصادي او غيرها، بحيث كان هذا تصور كامل وشامل عليها. وهنا كنبغي نشير ان ايضا تم التركيز بشكل كبير على الجانب الاجتماعي في شخص الملك تيتشالا، بحيث برز لنا علاقته مع الوسط المحيط به، سواء مع علاقته مع العائله ديالته، مع الحرس ديالو، مع الشعب، وكيف انه تم ربط هذه الخيوط كاملها باش تصب لنا في مجرى واحد اللي هو تكوين وتقديم شخصيه شرير اللي كان تقديم اروع ما يكون. لحد الان في عالم مارفل هو ده اكثر شرير كنشوفه او فيلن مقنع بالنسبه لي، لانه كان بعيد عن النمط المعتاد اللي تعودنا عليه في الاشرار ديال عالم الابطال الخارقين، اللي مثلا شرير عنده قوه خارقه وعنده مثلا نقطه ضعف بسيطه او صغيره ممكن البطل يستغلها باش يسالي الفيلم وصافي. هنا لا، هنا عندنا بطل اللي هو عفوا شرير اللي هو في الأساس شخص عادي، لكن مجموعة من الأحداث ويمكن نقولوا أيضا مجموعة من التأثيرات سواء سياسية اقتصادية، عوامل متكاتفة مع خلات لنا هذا الشخص يولي شرير. في نفس الوقت خلقت نوع من التناقض عند المشاهد، لأنك في نفس الوقت تعرف أنه شرير ومع ذلك كتولي كتعاطف معاه شوية لأنك فاهم الأسباب اللي دفعته لهذه الحالة. وهنا كنبغي نشيد بالاداء ديال مايكل بي جوردان اللي جسد لنا شخصيه الفيلان وكان رائع فيها، وكما قلنا فعوامل تكوين شخصيات ساهمت بشكل كبير في نجاحها. وايضا الاداء ديال مايكل بي جوردان كان رائع وفي المستوى. ايضا شادويك بوزمان في دور تيتشالا وبلاك بانثر كان رائع في الاداء ديالو، وكانت اكثر شخصيه عندها انفعالات في الفيلم، وهذا الشيء تم استغلاله بشكل كبير من خلال عكسه سواء على الشخصيه او على المحيط ديالها. بالنسبه للعيوب ما كاينش شي حاجه كثيره، لكن بالنسبه لي اللي لاحظته هو المشاهد القتاليه كانت ضعيفه نوعا ما. شيء اخر اللي هو في اخر الفصول بالاخص فصول النهايه كان نوع من التسرع في الاحداث. اذا في المجمل ففيلم بلاك بانثر وبالرغم من انه مقولب بقالب افلام سوبر هيرو الا انه بعيد كل البعد عليهم. الفيلم عميق جدا وبالاخص كيتعمق لنا في الشخصيات وكيقدم لنا مجموعه من النقاشات الفلسفيه العميقه لكل شخصيه. وتقييمي لفيلم بلاك بانثر هو 8/10.
اذا هذا كان كل شيء بالنسبه لحلقه اليوم. شاركوني ايضا برايكم في الكومنتات على افضل افلام سوبر هيرو واشنو الشخصيه المفضله عندكم. بارطاجوا المقطع مع اصدقاء ديالكم اللي عجبكم. لايك شير سبسكرايب ونشوفكم في الحلقه القادمه ان شاء الله. سلام.